الطفل الحر بتلاقيه في تصرفاتك لما بتضحك قوي، لما بتلعب، لما بتتكلم بتلقائية، لما أحيانا كمان تتكلم بعشوائية، بتتكلم وكأنك أنت الطفل اللي كان جواك وأنت 4 5 6 سنين، بتتكلم بنفس طريقته وبنفس طبعه. ده الطفل الحر بيبقى له تصرفات، بتلاقي التصرفات دي بتظهر وقت الفني. الطفل التاني اللي عايش جواك بطريقة طبيعية الطفل المتمرد، اتكون من أول ما بدأ يتمرد على أفراد السلطة اللي حواليه، افراد السلطه اللي بيقولوا له افعل ولا تفعل، افراد السلطه اللي بيقولوا له اعمل ده علشان تبقى كويس. بدا يتكون جواه رغبات مش عارف يلبيها، فبدا يتمرد على الواقع اللي حواليه. الطفل الثالث اللي عايش جواك اللي بتلاقيه تصرفاته بتطلع من جواك وانت بتتصرف بيها بطريقه طبيعيه، الطفل المتكيف. الطفل المتكيف ده قصته لما بدأت وانت 4 5 سنين، لما ضغطوا عليك عشان تشرب اللبن وانت ما بتحبش لبن، لما تعمل الواجب وانت مش عايز تعمل الواجب، لما ضغطوا عليك علشان يقبلوك اجتماعيا، فاضطريت تدفن رغباتك الحقيقية وتعيش برغبات مزيفة عشان ترضي اللي حواليك. الطفل المتكيف ده هو اللي بيطلع منه المكتئب. دول كده عايشين في أوضة واحدة، بتلاقي في موقف واحد تصرفاتك بتختلف من الحر للمتمرد للمتكيف.